هاك وصلتني للسياسه، باش نحكي معاك على المجلس. قاعد تشوف اللي يصير تو في مجلس نواب الشعب؟ كراكوز كراكوز. يستلهمك مثلا، يعطيك كراكوز يا ولدي، filière تاع منوبه غادي يلزم يزرقونهم كي يجوا داخلين، وكي ما يفهمش روحه شدوا يخبطوه على رجليه ويمغطوا له وذنيه ويحجموا له شعره وشنباته وينحوا لهم هكا الحين مزيفة باش يعلموهم يحبوا البلاد. هذوما ناس ما يحبوش البلاد، هذوما ناس يحبوا الكرسي. كان يعملوا col fort ويطبعوا حزامهم على الكرسي خير، يروحوا به الكرسي يزوه معاه. وينهم هم من تونس المنكوبه، تونس الزواليه، تونس القليلة. تفضل. تبعت مثلا اعتصام عبير موسي في المجلس؟ مش اعتصام، مش اعتصام. ها شنو يتسمى؟ ها خجه، خجه، خجه في المخ يا اخي. ماشيين غادي باش نعتصموا، ماشيين غادي باش يشوفوا حل البلاد اللي مشات، اللي تهرست، اللي ولينا نعيشوا في الماضي مش في الحاضر. ناس مرضى بالسياسة المزيفه مش بالسياسة الحقيقية، ويحليلهم من ربي، يحليلهم من ربي، يتشدقون بالدين يحليلهم من ربي، ويتشدقون بالسياسة يحليلهم من ربي، ويحليلهم من قوت هذا الشعب المنكوب اللي ولا حاير في كيلو بطاطا، يجي منه هو هكا يحيروا في كيلو بطاطا، والفلاح يبزع في الحليب ويبزع في الدقله ويبزع في الزيتون، وكي يرفعها ربي النعمة منين باش ياكلوا؟ يجي منه هكا هو. واضح. مش نتكلم لغة خشبيه، هذه لغة الواقع. مواطن حاسس لغة الواقع، بالواقع اللي يعيشه. طاحتك المرة القنبلة تاع هيروشيما والارض ما عادش تنتج 6 سنوات، قالهم خسرنا الفلاحة لكن لا نخسر الحرب الاقتصادية والتصنيع وال industrie. توا الله غالب الناس ترك العمل، وانا نعذرهم. علاش تركي العمل؟ الخاطر الشهرية ما عادش تززي، ما تعطيشه حقه، وبعد تتبعه شبيه قلب من الخدمة، ما هو قلب باش يدبر راسه. اما خير ولا صغار يموتوا بالشر، يزيدوا فيهم في الزيادة بالزوز دورو، هذيك زيادة هذيك. اي والمعيشه طالعه. ما نشرعوش سي حمادي الحاجات هذوما. نعم ما نشرعوش، ما نشرعوش. لا مش لا لا رد بالك. لا ما كي تقول عنده الحق، عنده الحق يفزع من الخدمة باش يدبر راسه. صغارك نشرع لك، صغارك جاعوا يا سيدي يموتوا بالشر. تصور روحك نايب تو بربي، بالله كان جيت نايب سي حمادي غوار تقول الكلام هذا؟ انا ما نجمش نكون نايب، انا فنان. ها فما فنانين دخلوا المجلس مثلا. بالنسبة لي انا مش فنان، مش كان في المجلس، مش فنان. الفنان عنده رسالة، الفنان عنده رسالة، والنايب ايضا عنده رسالة. هي ما يعمل سياسة، ما يعملش فن، ما يعملش فن. سامحني، كان يعمل السياسة مات فيه الفن. الفن هو شعور نبيل، والسياسة الفنان. والسياسة كيفاش؟ الفن شعور نبيل والسياسة مرض، c'est de la politique، كذب، تبلعيط، وعود زائفة، ويحليلهم من ربي. هاو نعاود نقول واضح.